السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الامهات، الخوت كاملين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو اش كتعاودوا؟ مزيانين؟ صحيحتكم؟ لاباس عليكم؟ العائله، جيتكم اختي هنايا بواحد العصير هذا واعر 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 كيحمق. جيتكم اختي غنقي هاد التمر والشريحه الكرموس. كاين اللي كيقول الكرموس، كاين اللي كيقول الشريحه، كاين اللي كيقول التين المجفف. التين المجفف وقيله كيقولوا له. البنات يا البنات قبلوا على الهضرة ديالي كما قلت لكم قبلوها. ايوا صافي، هاد التمر هنا وشوية د الكرموس. حنا اختي كنقولوا له الكرموس، الكرموس بالريفيه زاث. ايوا غنفورو هذا، غنفورو باش ندير به واحد العصير. بقاو معايا باش تشوفوا واحد العصير صحي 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 بامتياز. كتشربوا اختي، كتشربوا ال sirop ديال الدواء صحي الصراحة. هذا العصير فن. ايوا سويت ماذا يتمامك تقيم مليح شي j'aime تقصي حمشي مرات زار من الفيديو يا من like و commentaire. نتمنى غتزام الفيلم ما تزار الفيديو قايث تبع مثال كارو فارج مخاص بارطاجيوني مع العائلة اك الفاميلا. ايوا ريفيا نينو تعجب مي مع القناة تفارج مخاي. ايوا صافي يا البنات، هانا درت هاد الكرموس والتمر ها هو كيتبخر في الكوكوت، عفوا في البرمة، باش يقدر يتطحن. عرفتي الا ما فورناهش راه قاصح، باش كيتطحن كيجي دايب في العصير كيجي. المهم بقاو معنا نتوما غتشوفوا الطريقة ديال العصير. ايوا مشينا غنعجنوا واحد ديال العجينة، عجينه ديال la sauce chou، فيها شوية د الخميره خمارة، شوية د المليحه، شوية د الخل ورشيشه د الخل والبياض د البيض وشوية د الزيت باش كيتعجن والماء عادي. وهنا الطحين نص كيلو فاندي وفينو، زلافه فينو ونص كيلو ديال فاندي والبياض د البيض وصافي. وكندلكو العجينة ديالنا مزيان. دلكت عرفتي في الصباح، ماشي في الصباح بكري، هيدا دلكتها وحطيتها في البلاستيك وخشيتها في الثلاجة وخليتها عرفتي تخمارت ولات فنه فنه فنه. دلكت راسها براسها. ورشيشه الخل البنات حتى هي راه رشيشه درتها. ايوا صافي كنعجنوا العجينة ديالنا وكتجي غزاله. هاد la sauce chou كيجي فن، كيجي هشيش وكيجي معمر، كيجي كيحمق. كنعجنوه ونخشيوه في الثلاجة فوقاش ما بغيناه كنجبدوه. العمارة ديالي عندي عاوتاني كنوجدها على بكري ونخليها تبرد حتى كيقرب المغرب وكنعمروهم دغيا، كنجبروهم واجدين في البلاصة، كتعمر وخشي في الفران وجبد سخانين كيتنكلوا فنين فنين كيجيو. ايوا يا البنات شكرا على كومونتيرات، شكرا شكرا بزاف على خطيكم، والله يعاونكم يا ربي، الله يوقف معاكم مع وليداتكم فيما حطيتي رجلكم يا ربي في هاد العواشر وفي هاد رمضان تيسر لكم ان شاء الله. لهلا يخطيكم، الله يعطيكم الصحيحة ان شاء الله، الله يوقف معاكم. الكومونتيرات ديالكم كيفرحوني كيحمقوني كيزيدوني القدام ان شاء الله، وكتدعموني وكتوقفوا معايا. وها العمارات ديال la sauce chou، خيزو محكوك، الفلفله، البصيله والمعكنوس والقزبر هنايا مقطع، والفلفله البنات غير الفلفله بيضاء، ما عنديش الفلفله الاخرى راه ما شريتهاش، ما كانتش عندي. ها الفلفله البيضاء درتها، ها الفلفله بحال الريحة الفلفله نقضيو الفلفله بيضاء مع الريحة مع الفلفله الاخرى راها عالية عامله الكرون اختي. وشوية د البزار، شوية د المليحه، شوية ديال التحميره، وشوية ديال الخرقوم، شوية ديال سكينجبير. هادشي اللي في العمارة ديالنا. راه ما قلت لكم شي واحد الراس ديال الثومه راه محكوك عندي تما باش كتجي نسيمة زوينة وكتجي، وشوية الزويته، وكنقليو هادشي مزيان. عاد نضيفوا عليها شوية د الدجاج مقطع وشوية د الزيتون مقطع. وهاد الطاجين ديالي حتى هو انا غنجمع له العطريه دابا نصبتو. وهادشي الفطور ديالي اللي وجدته معكم، الفطور غير خفيف باش ما كان الواحد يدوز النهار ديالو، باش ما كان اللي عنده في الدار ديالو يوجدوه يفطر به، مصاب غير الصحة والسلامة. هاد العطريه الطاجين حتى هو العطريه كاملة ديال الطاجين، شوية ديال الخرقوم وشوية ديال القزبر وشوية ديال العطريه. راه عندي هنا العطريه كاملة البنات، كنخلطو عندي واحد الطاسه كنخلط فيها الابزار وسكينجبير والخرقوم. تما ثلاثة د الحوايج ملي كنبغي نصب شي حاجة هيدا كنديرها بلا ما نجبد الابزار، الخرقوم، سكينجبير، هو شوية ديال السودانية وشوية ديال التحميره وصافي. العطريه الطاجين راه كنديروا له العطريه كاملة، حيدي لا القرفه ما كنديروهاش. ايوا صافي كنصب الطاجين ديالي ومع هاد التشحيره كنتشحرها حدايا، وشوية القطيره الزيت بلديه، قطيره الزيت رومية، وكويز الماء باش كنصبوا الطاجين ديالنا. الكويز الماء ما كنفوتوهلوش باش كيجي مشحر وكيجي مقلي الطاجين. وصافي درتو للفطور، نوجدو للفطور. ايوا ها الطاجين ديالي باقي ما شعلت عليها البنات، راه غير كنوجد عليها بكري ونحط ديك الشيء وكنجلس نقي شغل خور. ما الجلاس ما كاينش كنقي شغل خور ما كنجلسش. ايوا نتمنى يعجبكم، نتمنى تبارطاجيو ان شاء الله هاد القناة ديالي وتقيو ال like وتقيو كومونتيرات. نتمنى يعجبكم القناة ديالي ان شاء الله البنات، تبعوا القناة ديالي حتى الاخر. وهاد الشحيره ديالي هذه كنشحرها على بكري وكنقليها على بكري وكنطفي عليها تخليها تبرد، عاد كنضيفو عليها، نضيف عليه الفرماج، نضيف عليه الزيتون، شوية د الكاشير. ايوا هاد الدجاج ديالي كنقطعوه هنا، كنقطعوه غير صغيور، غير شوية. اللي عندكم الدجاج الكفتة، ما عندكم شي حتى حاجة خليو عمرو غير بديك الخضار هيدا، كتجي زوين، كتجي لذيذة، واخا ما يكونش الدجاج ما يكونش حتى حاجة، ولا العلبة ديال الطون ولا شي حاجة اللي عندكم البنات، حتى وحده ما تبزز على راسها. ايوا صافي كنقطعها طريف الصدر حتى هو، تا كنتشحرها شوية ديك القامة ديالي عاد نضيفها ان شاء الله، باش الدجاج ما كيبغيش يطيب بزاف، غير شوية كنشحرو مزيان ديك الخضرة باش كتنشف ما تبقاش بالماء ديالها. ايوا بقاو مع الفيديو البنات تتكملوا الفيديو حتى الاخر ان شاء الله. الزيتون ديالي البنات زيت قطعته باش ما يبقاش هيدا كيجي الزيتون هيدا كتقطعو كيجي زوين في العمارة، غير متكتك هيدا صغيور. وواحد شوية د الكاشير كنحكو تاهو، وديك القطع ديال الفرماج كنرميهم له فيه هيداك، عاد غنزيد له ديك الفرماج ديال الموتزاريلا سانجي نعمر، عاد كنحكو هذاك. ايوا هادي الفطور ديالي د هاد النهار، les sauces والطاجين. عاد غنحضر معكم كما قلت لكم العصير. انا هنا غنطحنو دابا العصير ديالي، هاد الشيرات بخار التمار والكرموس، واحد جوج معالق ديال الشوفان وثلاثة ديال البنانات. ما فيه شي سنيده غير البنات، راه التمار حلو، البنان حلو، الكرموس حلو، والشوفان كيجي فن مع الحليب على حساب شحال عندكم البنات ديال. انا طحنت تبارك الله يطرد الحليب، راه عائلة كبيرة، جوج قراعي اللي عمرت من هادوك ليا باش درت ثلاثة د البنانات. اللي عنده غير عائلة غير بنانه وحده وشوية الكرموس شوية ديال التمر، عرفتي شي عصير ما نقول لكم شي ما شهيتكم. وسمحوا لي الا كانت شي مرة لا توحم، نتمنى تجربوه، راه صحي. واحد العصير كيحمق فن صحي، عرفتي لوليداتكم البنات اللي ما عندها شي العيال كياكلوه هيدا ما عندهمش الشهية ديروه العصير الصراحة فن. انا براسي ما كنتش كنديرو، غا جربته دابا عندي دائما كنديرو الصراحة دائما. الا عندكم اكثر هي اللوز والقرقاع ضيفوه، غير هرمشوه دقدقوه هيداك وضيفوه وطحنوه مع العصير كيطاطحن ما كيبقاش. ايوا ها العمارة ديالي، ها العجينة ديالي، عرفتي دخلت هنايا البنات كان عندي شي شغل، جيت تقريبا المغرب دغيا عمرتهم ها العجينة ديالي. واخا تعجنوها واخا فيها الخميره كتخشوها في الثلاجة ما يوقع لها شي حتى حاجة، كدلك راسها كتولي فن كتغفلوا عليا. ايوا عرفتي جيت هنايا. كاين اللي كيقرصو على الطابله ويبقى يقطعه في شي moule ولا شي حاجة في شي حاجة هيدا. انا غا كنت مزروبه، قطعته غا بيدي هيدا هيدا صغيور صغيور. ايوا جلست نعمر فيهم وكيجيو لذاذ حتى هما، والله الا كيجيو لذاذ، عرفتي كيجيو فن، كيتقرمشوا في الفران مع ديك الخل حتى هو كيجيو مقارمشين. ايوا زربت عليهم هنايا، غير زربت عليهم كيما جا، وحده جات مزيانه وحده جات عاوجه وحده جات والله غا قبلوا البنات، الشغل مزروب هو هذا. ايوا عندي شي ظروف، عندي الشغل، واحد شوية الشغل كنحيدو في الصباح وشوية عاوتاني ملي كندخل حتى كيقرب المغرب، وما عندي ما نقي، دغيا كنزرب على الشغل. والله ما لا يخيبني شي الطابله د الفطور ديالي كنحطها الحمد لله، واخا مع الشغل ومع الدراري ومع اي والله يعاوننا، مصا بغي الصحة والسلامة يا ربي وطول العمر ان شاء الله. ايوا صافي كنعمر ال Sochaux ديالي وكنتكي عليه بال fourchette هيدا هيدا على الجناب، وستفتو في الطاوه ديالي، خشيتو في الفران. ايوا في البلاصة وجد داغيه، كيوجد هو داغيه، خرجتو سخون وحطيتو كليناه سخان. ايوا كنبارطاجيو معكم البنات هادشي، كنتمنى تقبلوا عليا. كل وحده عندها الخير ديالها، كل وحده كتقي الشهيوات ديالها في الدار ديالها، كل وحده كتحط طابله ديالها غزاله مع المغرب، شوية من هنا شوية من هنا، شوية من العصير شوية من الحريره شوية من الشباكيه والصفوف شوية، والواحد كيفطر وكيفطر وليداتو. الواحد اللي كيتمنى في هاد الحياة هو الصحة والنضار، هادشي اللي بغينا، والله ما بغينا حتى حاجة غير البنات. فقط الواحد اللي نبارطاجيو معاكم، وليتو عندنا عزاز، وليتو وحده من العائلات ديالنا والله العظيم، وكتخليو ديك الكومونتيرات كنحسوا بكم مقربين عندنا، وكنحسوا بينا عاود حنايا مقربين عندكم، كنجمعوا معاكم وكنخويو عليكم كل شيء. ونتمنى يعجبكم الفيديو ديالي، وشكرا بزاف. كنعاود نشكركم على كومونتيرات لهلا خطيكم، وداخل الوطن وخارج الوطن، الله يعاونكم الله يوقف معاكم. ايوا صافي ها le Sochaux ديالي غنخشيه في الفرن ونخرجو في البلاصة. نوريكم الطابله د الفطور، ما ساعدنيش التليفون كان عندي عامر ما بغاش يصور لي، ها واحد اللقطة خفيفة صافي تقطع تبلوكا ليها واحد التليفون غير قضاوي وصافي. ايوا صافي دابا نشري شي واحد ان شاء الله يا ربي الا بقى العمار طويل. هذا ما ليصور لي شي كيعمر لي دغيا، ما خليت عملت له carte mémoire ما خليت والو، طيب كيعمر لي. ايوا صافي غير رشيتهم هيدا بالبيض وشوية ديال الزنجلان عليهم من الفوق. ايوا صافي ها الطابله ديالي د الفطور، وتفطروا ان شاء الله بخير وعلى خير، والله يعاونكم البنات وتهلاو لي فراسكم. ها les Sochaux ديالي جا غزال كيحمق. طابله.